الله يطول عمر الشيوخ، بيض الله وجههم وما قصروا وقاموا بكل شيء، ونحن نشكرهم على كل شيء.